السلام عليكم. في الفيديو الاول من سيرة اس بي دوت نت ام في سي. الفيديوهات اللي كانوا شحال هادي سبريميتهم حيت شويه بدات لا سيري كتولي مخربقه، وباذن الله غنبداو هاد لا سيري وتكون شويه منظمه. أه، في هاد الفيديو الاول غنشرحوا شنو هو الام في سي. الام في سي هو اون باترن، يعني ما عندهاش علاقه بلا لونغاج اللي كتطبق به، يعني ما عندهاش علاقه بلا سي شارب لا في بي لا بي اش بي. وتخيلت اول حاجه باش تنظم اون ابليكاسيون، اللي كت اون ابليكاسيون تنظمها، يعني لي زانتراكسيون ما بين لي زيليمون تنظمهم. اول حاجه كانت هي تكريات الديسكتوب ماشي الويب، وشافوا ملي طبقوها على الويب لقاو بانها كتلاقي الويب احسن. ومن تما كنبداو تقريبا كاع لي لونغاج عندهم ان فريم ورك اللي كيطبق هاد الباترن ام في سي. باغ اكزومبل في سي شارب كاين لا اس بي دوت نت ام في سي، في البي اش بي كاين لارافيل ولا كود ديغنيتور، كاين في اكسبري نود، كاين في نود جي اس عنده اكسبريس، و وروبي عنده روبي اون ريل. يعني هادو كلهم دي فريم ورك اللي هما كيطبقوا هاد الاركتيكتور ام في سي. بون، في الام في سي كاين ثلاثه لي كون ثلاثه لي بحال قلتي ثلاثه طبقات: كونترولور، موديل، والفي. كل حاجه مسؤوله على واحد النوع سبيسيفيك، مسؤول على حاجه سبيسيفيك. يعني الفيو مسؤول على الباج اتش تي ام ال والانترفاس يوتيليزاتور. الموديل مسؤول على لي كلاس والاكسي او اكسي او دوني، باغ اكزومبل لاكسي على باز دو دوني. الكونترولور هو اللي كي ياخد لا روكيت وكيتريتيها، وكيكون عنده لاكسي الفيو والموديل، يعني هو اللي بينات الفيو والموديل. ملي كتجي روكيت باغ اكزومبل هنا نافيغاتور هو باغ اكزومبل جوجل كروم ولا فايرفوكس ولا انترنت اكسبلورر، كتجي لا روكيت. لا روكيت هو داك اللين اللي كنكتبو في لا باغ دادريس، هذيك هي لا روكيت. باغ اكزومبل كتمشي لا روكيت للسيرفر، هنا في واحد في هاد اللين كاين شحال من حاجه ما مذكوراش هنا. باغ اكزومبل كتمشي للسيرفر اللي مسؤول على داك السيت. ملي كتمشي لداك السيرفر كياخدها واحد ليليمون اللي ما كيتذكرش ولكن راه ديما كاين، كيتسمى لو روتور. هاد لو روتور كيقرا ديك لا روكيت وكيصيفطها لو كونترولور اللي مسؤول عليها. حيت في اون ابليكاسيون كيكون فيها بزاف لي كونترولور. و اون اكزومبل في سي شارب ولا اس بي دوت نت ام في سي، لي كونترولور سون دي كلاس اللي كيهيريتيو من سيستم بوان ويب بوان ام في سي بوان كونترولور الا بقيت عاقل. هاد الكلاس هي فيها دي فونكسيون ولا دي ميثود، وهادوك دي ميثود كيتسموا في الام في سي كيتسموا دي زاكسيون. يعني ملي كيقرا لا روكيت، في هذيك لا روكيت كيكون فيها سميت الكونترولور اللي مسؤول على ديك لا روكيت، وسميت اكسيون اللي خاصها تانفوكا في هذيك لا روكيت. الروتر كيعطيها الكونترولور، الكونترولور كيديريجها لاكسيون ولا لا ميثود اللي مسؤول عليها. ووسط هذيك لا ميثود لاكسيون ولا فونكسيون كيكون تما كاين لو تريتمون اللي خصو يطرا. باغ اكزومبل كي اكسيدي للموديل، كيقول لي الموديل كيقول لي جيب لي دي زانفورماسيون من لا باز دو دوني، وكياخذهم هو 2 و 3 وكيعطيهم كيباسيهم للفي. الفي سي ان باج اتش تي ام ال ديناميك اللي كتعمر هنا باغ اكزومبل غنعمروها بلي دوني اللي جاو من الموديل. ملي كتعمر وكتكريا لا باج ديالنا ديناميك ابارتيغ دو سكيليت اتش تي ام ال، كتروتورنا النافيغاتور، وهاد النافيغاتور هو اللي كيافيشيها لك. باغ اكزومبل كان عندنا لو سيت monsite.com/client/index. كتعني ملي غيقراها غتمشي اول حاجه للسيرفر اللي مسؤول على monsite.com، وكيقراها ديك الروتر كيقرا هذيك سلاش كليون سلاش اندكس، كيعرف بان لو كونترولور مسؤول على هذيك الروكيت راه هو لو كونترولور اللي سميتو كليون كونترولر. هادشي باغ كونفونسيون اي اس بي دوت نت ام في سي. يقدر يكون شي لونغاج اخر شي حاجه اخرى، ولكن في لا اس بي دوت نت ام في سي باغ كونفونسيون ديك السميه باغ اكزومبل كليون
كتزاد عليها كونترولر، وهذيك هي اللي كتكون سميه ديال لا كلاس كونترولر اللي مسؤول عليه. كيعطيها الكليون كونترولر، وكي هاد الكليون كونترولر كي انفوكي لاكسيون اندكس، يعني ديك لو تخوازيام بارامتر اللي كاين في لا روكيت هو سميت لاكسيون. هذيك لاكسيون اندكس باغ اكزومبل نمشي للموديل، باغ اكزومبل نخدمو بأونتيتي فريم ورك. اونتيتي فريم ورك غتجيب الكليون من الباز دوني، غتجيب لا ليست ديال الكليون، غتروتورنيهم للكونترولور هاد 3، والكونترولور غيباسيهم لا فيو 4. لا فيو كتغوسوا ديك لا ليست ديال لي كليون، كتعمر لك واحد لاباج اتش تي ام ال اللي هي بخي مصايبه قبل، كتاكسبتي هاد لا ليست كتروتورنيهم كوم اون طابل فيهم لا باغ اكزومبل لو نون لو برينون لادريس داكشي اللي بغينا. هذيك لا كنكونوا حنا مصايبين واحد لاباج اتش تي ام ال فيها نص اتش تي ام ال نص سي شارب، وكتعمر بهذيك كتعمر سميتو بهاد هذيك لا ليست ديال لي كليون، وكتروتورنا للنافيغاتور. بون هذا هو الام في سي. كاين فرق شويه يقدر يكون فرق ما بين لونغاج اخر، ولكن داكشي الاساسي راكم هو بحال بحال.